بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فهذا المنظر برنيه بالقرب من جبل المصلوخ برنيه في يوم 17/5/1433 هجرة، مع تحيات الفقير إلى الله دحيم الحماد. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وهذا السيل وهذه الرحمة أنزلها الله قبل ساعة، وهذا الطريق الذي يربط بين الرنية والخرمة. وشكرا لله وعرفانا له نتلو هذه الآيات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. اللهم لك الحمد على هذه النعم الكثيرة. اللهم لك الحمد على نعمة الغيث. اللهم لك الحمد على نعمة الأمن والإيمان. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت. هذا المنظر كما أسلفت في رنيه بجبل المصلوخ في رنيه في يوم 17/5/1433 هجرة 1433 هجرة، مع تحيات الفقير إلى الله دحيم الحماد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.